سلام la famille، جولة جديدة في بيم. غادي تشوفوا معايا العروض ديال اليوم الثلاث 17 مارس. العروض راه وطنية في جميع محلات بيم، فيديو متنوع. بالنسبة للعروض ديال الجمعة راه هما هادو غيحطوهم اليوم الثلاث، فبقاو معايا حتى الاخير الفيديو فاش تشوفوا معايا جميع العروض. غنبدا معكم هنا بهاد السلات، هادو شكل جديد، جايبين ثلاثة ديال السلات. كاينه الصغيرة ب 17 درهم، متوسطه ب 20 درهم، والكبيرة راه كتجيب الثمن ديال 40 درهم. هذا هو الشكل ديالهم في التنظيم. جابوا حتى هاد المنظمات هادو ثلاثة ديال الاحجام، كاين هاد اللون ال gris وكاين هاد الباج، كيجيو هكا محلولين. بالنسبة للاثمنه، الكبيرة 20 درهم، المتوسطة 9 ديال الدراهم، والصغيرة 4 ديال الدراهم. بالنسبة لهذا المصباح هذا كيجي انيق، كيجي بالثمن ديال 150 درهم. وهنا بالنسبة لهذا المنظم هذا فيه 3 ديال les niveaux، كاين فيه هذا اللون الابيض وكاين ال gris، كيجي بالثمن ديال 45 درهم وفيه الرويض. جابوا حتى هذا المنظم هذا، ديري فيه مواد تنظيف مثلا في كوزينه، جايبين فيه بزاف ديال اللوينات. بالنسبة للثمن ديالو كيجي ب 15 درهم. هنا كاين هاد القريعات هادو ديال العطريه، جايبينهم في اللوينات. بالنسبة لهادي كتجيب الثمن ديال 6 ديال الدراهم. جابوا حتى هاد القرعة هادي ديال الزيت اللي كتهز نص لتر، بالنسبة للثمن 12 درهم. بالنسبة لهاد العروض راها محليه في جميع محلات بيم. بالنسبة لهاد الموزع هذا ديال السائل كيجيب الثمن ديال 15 درهم، فيه جوج ديال الالوان، كاين هاد الكحل وكاين الابيض. جابوا حتى هاد البواطات هادو ديال الزاج شكل جديد، صراحة زوينين هادو، كيجيبوا جابوهم بالثمن ديال 12 درهم. كنذكركم هنا باش ما تنساوش ليا ال like الفيديو، وبالنسبة اللي كيشوف القناة يدير abonner باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. وشكرا لكم على اللايكات ديالكم وعلى الدعم ديالكم. هنا بالنسبة لهاد الحكاكه هادي كتجيب الثمن ديال 10 ديال الدراهم. بالنسبة لهاد la brosse هادي ديال ال nettoyage كما كتشوفوا ديال السيليكون، هذه كتجيب الثمن ديال 13 درهم. وهنا بالنسبة لهاد الجهاز هذا ديال التدليك ديال الماساج كيجيب الثمن ديال 20 درهم، كيخدم ب les piles. بالنسبة لهاد المراية اللي كتجي هكا طويلة كتجيب الثمن ديال 130 درهم، هذه ديما الناس ياخذوها، كتجي في الدخلة ديال l'appartement ولا في بيت النعاس. بالنسبة لهاد الفوطات هادو فنين، هادو ديال القطن، كتجي وحده كبيرة وحده صغيرة. بالنسبة للثمن ديالهم كيجيو بثمن ديال 60 درهم. كان عليهم اقبال كبير اليوم هما هاد les ors اللي 100% قطن، كيجيو جوج، كاينه ديال بلاصة وحده وكاينه ديال جوج بلايص. وبالنسبة للزواقات راه كيجيبوا الزواقات مختلفة، ديال بلاصة وحده كيجيب الثمن ديال 219 درهم، بالنسبة لديال جوج بلايص كيجيب الثمن ديال 279 درهم. هذا هو العبار ديالهم اللي كتشوفوا في الصورة. بالنسبة لهاد الكيسان هادو ديال اتاي كيجيو هكا transparents، كيجيو 6 في ال paquet. بالنسبة للثمن 17 درهم. بالنسبة لهاد العروض راها في جميع محلات بيم، غتبدا من اليوم الثلاث 17 مارس. بالنسبة لهاد ال pack هذا فيه 4 ديال البواطات ديال الزاج. بالنسبة للغلاقات كيجيو في الانواع مختلفة، كيجيو هكا ب4 بيهم. بالنسبة للثمن كيجيو بالثمن ديال 30 درهم. كاين حتى هاد ال carafe هذا ديال العصير، الزاج ديالو راه غليظ ما مضببش. كيجي بالثمن ديال 25 درهم. جابوا حتى هاد السطل هذا اللي كيتطوى وكيتجمع كما كتشوفوا في الصورة، هذا كيجي بالثمن ديال 40 درهم. كاين حتى هاد الطاسه هذه حتى هي تتطوى وتتجمع، هذه راه دايرين ليها 6 ديال الدراهم. وهنا بالنسبة لهاد العلاقات هادو اللي كنديروا فيهم l'éponge، جيب لهم جوج هاد اللوينات كما كتشوفوا في الصورة، كتعلق هكا فوق الروبيني. بالنسبة لهاد الكيسان هادو ديال اتاي، هادو كانوا في العروض السابقة، كيجيو هكا مزوقين بال doré باللوينات، كتجي ال paquet بالثمن ديال 35 درهم. بالنسبة لهاد المراية هادي كتجي بالثمن ديال 80 درهم. هاد القرعة هادي ديال الزاج كتجي بالثمن ديال 20 درهم، الغلاقه ديالها ديال البامبو. وكاين هاد الكيسان هادو ديال العصير ولا ديال الموناضه، كيتجي فيهم ديك الرجيله لتحت، كيجيو transparents، هادو كيجيو بالثمن ديال 40 درهم. هنا بالنسبة لهاد الطاجين هذا كيجي هكا مزوق، شكله زوين، دير فيه هكا شباكيه ولا تمر، هذا كيجي بالثمن ديال 15 درهم. كاين حتى هاد المنظمات هادو جايبين في 3 ديال الاحجام، كاين هاد الحجم الكبير، كاين واحد اللي كيجي هكا صغير، وكاين الحجم المتوسط. صراحة بلاستيك ديالهم صحيح زوين بزاف، الناس خداو منهم. بالنسبة للاثمنه، الصغيرة 7 ديال الدراهم، واللي كبر منها 8 ديال الدراهم، والكبيرة 9 ديال الدراهم. هنا كاينه هاد البواطه ديال بلاستيك كتجي في pack فيه 3، الثمن 12 درهم. هنا كيجي pack فيه هاد 4 ديال الزليفات، كيجيو في اللوينات. بالنسبة للثمن 50 درهم كما كتشوفوا في الصورة، كيجيو على هذا الشكل. باقيين عندهم هاد les moules هادو ديال السيليكون، هادو كيدخلوا في الفران ديال الكيك. كاين هذا كيجي على شكل مستطيل، كاين هذا كيجي داير، جايبينهم في هذا اللون الاحمر. بالنسبة للثمن 40 درهم، كاين ديال 45 درهم. داروا تخفيض في هاد les saladiers، كيجيو 6 ديال الزلايف مع ال saladier الكبيرة كيجيو ب 120 درهم، كيجي فيهم داك ال doré من الفوق. وبالنسبة لهاد la soupière حتى هي داروا فيها تخفيض، كتجي بالثمن ديال 90 درهم. هنا البنات كتوصلوا معايا نهاية الفيديو، تلقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.